طب أعمل إيه؟ ما أنا لو ما وافقتش على كل حاجة الناس هيزعلوا مني. هلو يا أبطال الونس عاملين إيه؟ عارفين الناس الطيبين اللي ما بيقولوش لأ لحد على حاجة، اللي ما بيحبوش يزعلوا حد منهم؟ الحقيقة إنهم مش دايما طيبين، ساعات بيكونوا ضحايا للبيبول بليزنج. هنتكلم النهاردة عن ده بالتفصيل وإزاي ده ممكن يدمر صحتنا النفسية وإزاي تتخلص من إرضاء الآخرين وتبدأ تحط نفسك الأول. أنا هايدي وده ذا ويلنس سكواد، يلا نبدأ. عزيزي البيبول بليزر اللي ما بترفضش لحد طلب، ركز معايا. يعني إيه بيبول بليزنج؟ البيبل بليزنج أو إرضاء الآخرين ده مش مجرد ذوق زيادة ولطافة. في علم النفس المصطلح ده ليه اسم علمي دقيق أطلقه عليه الطبيب والباحث الأمريكي أرون بيك، اللي يعتبر مؤسس العلاج المعرفي. اسمه السوسيوتروبي أو النزعة الاجتماعية المفرطة. يعني إيه؟ أرون بيك بيعرف الحالة دي إنها استثمار مفرط في العلاقات لدرجة إن الشخص بيبقى عنده حاجة قهرية للقبول الاجتماعي، وبيعمل المستحيل عشان يتجنب أي صدام أو زعل من اللي حواليه، وغالبا ده بيكون على حساب احتياجاته الشخصية واستقلاليته. يعني ببساطة قيمتك الذاتية أو الself worth بيبقى مرتبط كليًا برأي الناس فيك، ولو حد زعل منك كأن عالمك كله انهار. طب إحنا بنعمل كده ليه؟ الأبحاث كشفت إن السلوك ده في الحقيقة آلة دفاعية أو defense mechanism. إحنا بنرضي الناس عشان نهرب من القلق الرهيب اللي يسببه لنا احتمال الرفض. بنفتكر إننا لو كنا مريحين وما بنعملش مشاكل وما بنتقلش على حد وبنوافق على كل حاجة يطلبوها، كده إحنا في أمان ومحدش هيسيبنا ويمشي. الpeople pleasing ممكن يظهر في مواقف يومية متكررة، مثلًا في الشغل توافق تشيل task مش بتاعتك في وقت أنت أصلًا مضغوط فيه، بس عشان ما حدش يزعل منك ويقول إنك مقصّر. تروح مع صحابك مشوار أنت مش طايقه ونازل غصب عنك عشان خايف لو قُلت لأ يزعلوا، أو تسمع لمشاكل حد بالساعات وأنت تعبان ومحتاج تنام عشان ما يزعلش منك ويقول إنك اتغيّرت. حتى في البيت ممكن تيجي على وقت راحتك أو وقت هوايتك عشان تعمل طلب لحد يقدر يعمله لنفسه، بس عشان تتجنب اللوم وإحساس إنهم زعلانين منك. في كل موقف من دول بيتكرر أنت بتقول أيوه للناس، وبتقول لأ لصحتك النفسية. لمّا بتعوّد الناس إنك دايمًا بتقول أيوه وأنت من جواك عايز تقول لأ، أنت بتستنزف طاقتك. مع الوقت هتبقى مرهق وهتتعب، وممكن تأثّر في الحاجات اللي تخُصّك لإنك مخلّص طاقتك على طلبات الناس التانيين، وللأسف ده مش هيخلّي الناس تحبك. هم هيشوفوا إنك مُريح يعتمدوا عليك لكن إرضائهم مش بالضرورة هيخلّيهم يحبوك بجد. هم بنسبة كبيرة هيحبوا اللي بتعمله عشانهم، وبعض الناس ممكن تستغلّك لإنك ما بترفضش أي طلب وما بتزعّلش حد. نيجي لأهم نقطة وهي إننا نبدأ نقول لأ. هيبقى صعب جدًا نقول لأ في الأول، هتحس بالذنب إنك تقدر تساعد حد وما ساعدتوش. هتحس إن نظرة الشخص هتتغيّر فيك وإنه هيقول إنك اتغيّرت وما بقيتش تساعد زي الأول وإنك أناني وإنك شخص وِحِش. ده طبيعي جدًا، اقبل الشعور ده، قُل لنفسك إن طبيعي أحس كده لإني مش متعوّد. ولتقليل إحساس الذنب قُل لأ في حاجات بسيطة في الأول أو حاجات أنت عندك سبب قوي لرفضها. مثلًا حد يتصل بيك عايز يتكلم فتقول له إنك هتنام وتبقى تكلمه لمّا تصحى بعدين. وقُل لنفسك إنك عندك سبب للرفض وإن مش هتحصل للشخص كارثة عشان ما اتكلمش معاك. مع الوقت لمّا تتعوّد وتتجرأ على استخدام كلمة لأ، هتعرف تقولها إمتى، وهتعرف إمتى تساعد الناس وإمتى توفّر طاقتك لنفسك. هنتفق على شوية خطوات تساعدنا على تخطي إرضاء الناس. قبل ما توافق على أي طلب، اسأل نفسك الأول، هل أنا طاقتي النهارده تسمح؟ هل أنا فعلًا عايز أعمل ده؟ لمّا يطلب منك حاجة خُد وقتك للتفكير قبل ما ترد. قُل هارُد عليك كمان ساعة، أو هافكر وأقول لك. ده هيفرمل كلمة أيوه المندفعة اللي اتعودت عليها. استثمر في نفسك، في هواية، في إنك تتعلم حاجة جديدة. لمّا تملى حياتك بحاجات محتاجة طاقتك ووقتك، هتتشغل بيهم ويملوا فراغك، ومش هتحتاج تدوّر على قيمتك في رضا الناس عنك. إيه بقى اللي هيحصل لمّا تبدأ تقول لأ للناس؟ هاحط في الdescription لينك حلقة الحدود الشخصية للي عايز يسمع تفاصيل أكتر عن إزاي نعمل حدود مع الناس، وإزاي نتعامل مع رد فعلهم على كلمة لأ. بس خلّينا نتكلم في أهم حاجتين هيحصلوا. أولًا توقّع تلاقي مقاومة وابتزاز عاطفي. هتسمع جمل زي أنت اتغيّرت أوي، ما بقيتش تحبنا زي زمان، إحنا كنا بنقول عليك الجدع اللي فينا. لازم تفهم إن ده رد فعل طبيعي لإنك بوّظت لهم اعتمادهم عليك إنك متاح وبتنفّذ طلباتهم طول الوقت، فهيضغطوا ويبتزوك عاطفيًا ويحسّسوك إنك اتغيّرت للأوحش. فكّر نَفْسك إن ده رد فعل طبيعي منهم على فقدان امتياز إن في حد بيعمل لهم كل اللي عايزينه، وإن ما فيش أي حاجة غلط في إنك تقول لأ لو مش عايز تعمل اللي بيتطلب منك. ثانيًا ودي أهم حاجة هتحصل هي الفلترة. في ناس كانت موجودة في حياتك بس عشان الخدمات اللي بتقدّمها،
لما تبطل الخدمات دي هيمشوا. الجميل هنا إن الفلترة دي لما بتحصل الناس اللي بتستغلك بتمشي من نفسها وبيفضل جنبك اللي بيحبك لنفسك مش للي بتقدمه له. الحقيقة إننا عمرنا ما هنخلي حد يحبنا بإننا نرضيه ونلغي نفسنا. الناس بتبدأ تحترمنا وتحبنا لما نبطل نكون متاحين بزيادة ولما بيشوفوا إن عندنا نسخة حقيقية بحدود واضحة. لما تبطل ترضي الكل فأنت أخيرا بتوسع مكان للشخص اللي أنت كبته وظلمه من زمان، نفسك. ادي نفسك فرصة تتعامل بطبيعتها وتقول لأ وأيوة وقت ما تحب تقولها فعلا، مش لما تكون مضطر. قولوا لي في الكومنتس إيه أكتر مرة كان نفسكم تقولوا لأ وما قدرتوش، وإمتى أول مرة قدرتوا تقولوا لأ من غير ما تحسوا بالذنب. ولو محتاجين مساعدة أكتر في التخلص من people pleasing متاح دلوقتي coaching sessions 1 to 1. ابعتولي مسج على انستجرام من اللينك في الديسكريبشن. كان معكم هايدي وده ون سكواد. باي.